ابد لا تقول مسعد هم تراني، ولحم ناسك تذكر هم تراني، يجي يوم واذكرك هم تراني، واقول لك هاي شوياتك بدي. ساعدوني. ساعة تعلى منه ساعدوني، وساعة تصير زين ساعدوني، وساعة دوني هل ما ساعدت. من ساعدوني تساعدني شوكت يوم المنية. منطقتكم مزاجي اش كثر راقي، منطقتكم وطاقة البية صارت منطقتكم، أجي لو جمر صارت منطقتكم، وأحسن ثلج شوياتك علي. هجيت بس شفتك منهل بليل، هجيت وبس قلبك ندهل بسرعة هلجيت. 10 قلوب مو بس قلب، هيجت على حبك ركض ركضا سوي. سلهم مو سكر الفاه الجسد، سلهم ولا لحظة جفن بجفاك. سلهم إذا شكيت هاك عضاي، سلهم وحلفهم بعد عصار بيه. وناحر على الوادم هوا بارد، وناحر ويعاملنا عبد وقت، وناحر يا دهري وين ما خذني، وناحر شفت وياك بس هم وأذي. مرة قاسي وهالقساوة البيك مرة، اللي يزورك بالكذب فد يوم مرة، يمكن يعترف بالشوق مرة، ويقول لك منك احتاجيت جيد. بس مال الوقت ما عدا المرة وياي، بس مال والوادم ما تدور وجوه، بس مال العمر قاضي، البس كله بس مال وتدور الناس مظهر بس علي. تعالى تعال القلب محتاجك، تعالى وليش كان يهوانا، تعالى حسافة القلب اللي يحبك تعله وتزيد هموم والام واذية. الله الله يا شهد، الله عليك يا حمد، ببذياتك الجميلة وصوتك الجميل. شكرا لك يا حامد. أنا وقت ما عندي للأسف، مضطرة أن أختم، وكالمعتاد الوقت ويا المبدعين دائما ما نحس به. أتمنى لك كل التوفيق، وأني